السلام عليكم اخوان، بخيرين هانين كلشي مزيان. الله يحفظكم. اليوم غادي نشوف معكم ان شاء الله الرولي دو سيكوريتي، شنو الدور ديالو، فين كيكون، لاش كيليق، واش ضروري. المهم مرحبا بكم في قناة الكتروتكنور. اذا لنبدأ على بركة الله. نبداو بالديسكريبسيون. شنو هو بعدا هاد الرولي دو سيكوريتي؟ هو هذا كيف ما كتشوفوا الاخوان، راه كيكون في ديفرونت فورم. كاين اللي كيكون رقيق، كاين اللي كيكون سميتو عريض شويه. غير ليسونسييل راه لا بليبار دي كا كيكونوا معاه دو كونتاكتور. بحال في هاد لو كا عندنا 50 كا A1 50 كا A2. المهم un relais de sécurité est un dispositif de surveillance des erreurs et défaillances potentielles dans les machines ou les usines. إذن c'est un dispositif ديال sécurité. هذه مسألة عرفناها. sécurité ديال لي ماشين، ديال لي بيرسون، ديال ماتيريال إلكتريك، ديال كلشي. إذن ندوزو الشرح مقبل. أكوا سير هاد الرولي، هاد الرولي دو سيكوريتي ليش كيليق؟ كيف ما كتشوفوا معايا هاد لو شيما، سي ان شيما سامبل تريفازي ار اس تي. كدوز اترافير ان كونتاكتور كا ام 1 و ان رولي تيرميك كتمشي للموتور. مسألة عادية. عندنا اري ديرجونس، عندنا بوطون مارش، عندنا المانتيان ديال كا ام 1 اكسيتا كا ام 1 كتجر هذا الموتور هو خدام لحد الساعة، ما كاين حتى مشكل. ولكن غادي نقراو هاد الديسكريبتيف وغادي نشرحو هاد لو شيما هادي. قالك سيدي lors d'une action sur le poussoir arrêt urgence il faut que le moteur s'arrête. هادي حالة طبيعية، يعني نتكي على الاري ديرجونس خاص الموتور يوقف. نحل لو سيركو من هنا، غيدي زيكسيتا كا ام 1 غيتحل هاد لي كونتاكت، لي 3 كونتاكت يتحلو، الموتور يسكت. هادي حاجة باينة هادي. Ceci est impossible si le contact arrêt urgence est défaillant, il reste fermé. Collage ou soudage. Supposons هاد l'arrêt d'urgence تكيت عليه ولكن ما حلش، يعني بقالو كورون دايز. اشنو غادي يوقع وانا باغي نوقف هاد الموتور؟ يعني كاين كيلك شوز كي كلوش، كيلك شوز كي فا با. دونك اش غادي يوقع؟ باغ اكزومبل بان ليا شي خطر، غنتكي البوطون ديرجونس، البوطون ديرجونس ما بغاتش توقف، قالت لك وقفت. اذا الخطر اللي عندي هنايا ما كاين اللي غادي يحيدو. الله يستر الا قدر الله كانت شي كروه، كانت شي شين، كانت شي كونفويور، كانت شي بروايور، كانت الله يستر شي حاجه، دونك الخطر غادي يزيد يكبر. اذا لي كونستركتور لي فابريكون خمو لهاد المساله هادي. نكمل لكم بعد الشرح وعاد غادي نرجعوا لا سوليسيون ديال لي فابريكون لي شيرشور شنو لقاو. Le contact arrêt d'urgence est défaillant, il reste fermé, collage ou soudage. La bobine KM1 est donc toujours alimentée et les pôles principaux restent fermés. يعني هادي ديما غادي تبقى مإكسيتيا وهادو راهم ديما مسدودين بيان سور. Le contacteur KM1 est défaillant. Les pôles principaux restent soudés. Pour améliorer la sûreté de fonctionnement, on peut utiliser la redondance qui consiste à doubler les éléments qui peuvent être responsables d'une défaillance. هنا سيدي قال لك اودي لاري ديورجونس الا تسوداو هاد لي لام ديالو، هذا ما غاديش يدي زيكسيتا، غادي يبقى خدام، الموتور غادي يبقى خدام، الخطر ما غيمكنش لينا نيفيتيو. واخ هذا من جهه.
من جهه اخرى سيبوزون هاد لي كونتاكت ديال كا ام ان بقاو مسدودين الاخوان، تكيت انا على ليرجونس تحلات ليرجونس ديزيكسيتا كا ام ان، ولكن هاد لي كونتاكت ديال الكونتاكتور بقاو مسدودين. اشنو غادي يوقع؟ لان كنعرفوا هادو غير ميكانيك، الكونتاكتور سيتين بوبين كديزيكسيتا كترجع ليطا انيسيال، لي كونتاكت كيتحلوا. ما تحلوش لينا هاد لي كونتاكت هادو تسوداو سيدي بار دي زارك الكتريك. اشنو غادي يوقع للموتور؟ الموتور غادي يبقى يدور. اذا الخطر باقي كاين. واخا سيدي غادي ندوزو لا سوليسيون. لا سوليسيون explication. L'utilisation d'un poussoir d'arrêt d'urgence bipolaire permet l'ouverture des relais K1 et K2. كيف ما كتشوفوا هذا هو صاحبنا، هذا هو الرولي دو سيكوريتي. هادشي اللي كتشوفوا، هاد الشيء اللي لداخل راه فيه لداخل هو ان كومبوري. هادو اللي كتشوفوا على برا هادو هما لي روبير اللي خاصنا نمونتيو هنايا. اذا كما كتشوفوا معايا هنا فاز نوتر فيزيبل دو بروتيكسيون، خارجه منه واحد البرونش جي ا1 ا1 ا2 راه هي لا بوبين ديال هاد الرولي دو سيكوريتي. دونك جي اون فاز اللي هي ال جي ا1 وجي النوتر ديز اترافير بوطون ديرجونس وجي ا2. اذا ولات عندي هنا دوبل بروتيكسيون. لاحظوا معايا الاخوان، دوبل بروتيكسيون. سيبوزون تكيت على لاري ديرجونس هاد لو كونتاكت غير سودي، ميمكنش غادي تسوداو الا فوا. متفقين الاخوان؟ يعني بروبابيليتي بعيده باش غادي يتسوداو بجوج. الا تسودا واحد الاخر راه غادي يبقى امارش. اذا تكيت هنا هذا بقى مسدود، هذا غادي يتحل، دونك غادي نقطع الضوء على الرولي دو سيكوريتي. فوالا حتى لهنا مزيان. هنا كتشوفوا عندي واحد الايكغيك 1 وواحد الايكغيك 2. الا ديت واحد لو كابل من لهنا وديتو اترافير واحد البوطون بوسوار دو مارش ودوزتو اترافير كا ام 1 و اترافير كا ام 2 لي سون دي كونتاكت نورمالمون فيرمي او روبو اللي هما هاد كا ام 1 كا ام 2. كيف ما كتشوفوا تكيت لهنا اشنو غادي يوقع؟ لاحظوا معايا هنا لداخل الاخوان كاين هاد لو بون دو ديود، خارج عندي لو كورون من هنا كيجي لهنا كيمشي هنا كيتسد. سيبوزون جاجي سور هاد اس 2 غتمشي لايكغيك 2 وغدوز اترافير كا 1 كا 2 وغادي تاكسيتي ليا كا 2 كا 1 لي سو سون دي رولي انكومبوري في هاد الرولي دو سيكوريتي. اش غادي يدير هاد كا 1 و كا 2؟ غادي يسدو لينا هذا ويسدو لينا هذا، غادي يولي لو كورون دايز من هنا طا طا جاي و اكسيتي كا 1 كا 2. كا 1 ملي غتاكسيتا و كا 2 شنو غيديرو؟ كا 1 غتجر ليا هاد لي دو كونتاكت و كا 2 غادي تجر ليا هاد لي دو كونتاكت. اذا اش غادي يوقع لكا ام 1 و كا ام 2؟ غيتاكسيتاو، غادي تاكسيتي ليا كا ام 1 كا ام 2. الموتور غادي يدور بيان سور. نرجع معكم اللي يقدروا يوقعوا. شفنا البوطون ديرجونس الا تكوانسا هذا ما تحلش، هذا راه غادي يتحل. متفقين الاخوان؟ اذا عندي دو بوسيبيليتي هنا سيبوزون كا 1 بقى ملاقي في لو كا ملي غنتكينا على البوطون ديرجونس هذا بقى مسدود. اذا هذا وهذا مشدودين لانهم جيهم لاليمونطاسيون من ال ديريكتومون 13 و 23. واخا ولكن كا 2 غادي تكون محلوله الاخوان. سيبوزون وقع العكس، كا 2 هي اللي بقات ملاقيه مشانتي هنا، كا 1 غادي تكون تحلات ملي غنتكينا على البوطون ديرجونس. اذا
بحال دير دوبل بروتيكسيون. عندي اون دوبل بروتيكسيون هنا، وعندي اون بروتيكسيون هنا، وعندي اون بروتيكسيون هنايا. واخ، وعندي اون تروازيام بروتيكسيون اللي هي كام 1 كام 2 اللي كتشوفوهم هنايا. اذا هذا بقى مكوانسي، هذا غيتحل. هذا بقى مكوانسي، هذا راه محلول، هذا غادي يتحل لوكا منين تكي على البوطون ديرجونس. اذا الا لاحظتوا معايا شحال كاينه من بروتيكسيون، كاينه وحده، كاينه جوج، ثلاثه، اربعه، خمسات لي بروتيكسيون اللي كاينين الاخوان. هادشي علاش كيديروا هاد الرولي دو سيكوريتي بور لا سيكوريتي دي جون اي دو ماتيريال. هذا هو اللي كاين الاخوان. اذا غادي ندوزو لواحد اوتر تيب دو رولي دو سيكوريتي. لا ميم شوز كتشوفوا هنايا اس 1 اس 2 اس 3 سو سون دي بوطون ديرجونس. باغ اكزومبل هذا غادي نلقاوه مثلا في واحد اللوكال، هذا في واحد اللوكال، هذا في واحد اللوكال. باغ اكزومبل هذا واقف حدا واحد لوبيراتور. باغ اكزومبل غادي نعيط انا باغ اكزومبل مثلا وقف، غادي يوقف هذا اللي قريب لهنا. ما كان هذا بعيد كيكون اس 2 اس 3، يعني كل بوطون ديرجونس دايرينه في بلاصه، وملي كتاجي عليه كيحل لي دو كونتاكت، كيحل هاد لو كونتاكت، كيحل هاد لو كونتاكت، هذا وهذا، هذا وهذا. وبيان سور هنايا عاوتاني عندنا كا 1 كا 2 كتشوفهم. كا 1 ها لي كونتاكت ديالو، و كا 2 ها لي كونتاكت ديالو. اذا هذا هي البرانسيب دو فونكسيونمون، راه هو غير كيختلفوا من شركه لشركه. بيان سور كل شركه وكدير داكشي اللي كتشوف هي باش ما تبقاش ان سول تيب. كل شركه كتخترع وكتبتكر وكتزيد. هذا هو يعني مساله كوميرسيال، ولكن لو برانسيب دو فونكسيونمون راه هو بور لا بروتيكسيون. كيف ما كتشوفوا اللي هنايا نفس الشيء كا 3 كا 4 هادو ميزون مارش. هادشي اللي كاين الاخوان. هنايا اوتر تيب هادو في ارض الواقع، خديتهم لكم من واحد محل ديال الخدمه. هما دايرينهم هنايا الاخوان. هادي غير سيتين برولونغاسيون ديال هاد هما اللي كتشوفهم هنايا في الارموار الكتريك. يعني ضروريين هادو، مهمين، كيلعبوا واحد الدور مهم. الله يستر الا كانت شي ماكينه يعني خطر، فيها لي زونغروناج، فيها السناسل، فيها لي شان، فيها الكونفويور، فيها شي طابي رولونت، فيها شي هذا، سي ميو يداروا هاد لي رولي دو سيكوريتي. شوفوا واحد لو تيب اخر، هذا سي ان نوتر تيب. وكيف ما كتلاحظوا معايا الاخوان ديما كنلقاو رولي دو سيكوريتي مع دو كونتاكتور دائما. الا لاحظتوا معايا، الا ما ريبونداش هذا كيريبوندي هذا، ريبوندا هذا وهذا ما ريبوند. المهم ديما واحد راه دو سيكوريتي، ما يمكنش غادي تسوداو لي اللام ديالهم بجوجهم. انا غادي نشوف معكم واحد فيديو سجلت لكم من عين المكان. هنا في ليطا نورمال كيف ما كتشوفوا هي خدامه لا ماشين دابا. وكيف ما كتشوفوا ناكد عليها كاين 250 كا 1 250 كا 2، يعني دو كونتاكتور. هما لي فويون كلهم شاعلين. يعني ضروري هاد يكومونديو في لوطومات بروغرامابل في يعني لا ماشين جيري بار ان اوتومات. اذا هادشي اللي كاين الخوت. تبارك الله عليكم، ونتمنى تكون استفدتوا من الدرس ديال اليوم. وما تنسوناش من الدعم ديالكم، والله يحفظكم والله يجزيكم بخير.